اليوم ان شاء الله غادي نحضروا السفوف اولا سلو. احتاجيت كيلو ونص ديال دقيق الفورص اللي حمرته في الكوكوط، كنضيف ليه نصف الكمية ديال الكاوكاو، نصف الكمية ديال اللوز، ونصف الكمية ديال الزنجلان. الزلافه ديال الزنجلان اللي خليته صحيح، الكمية اللي بقات ليا ديال الكاوكاو بعد ما طحنته حتى تعلق. نفس الشيء بالنسبة للزنجلان وبالنسبة للوز. 3 المعالق كبار عامرين مزيان ديال حبه حلاوة مطحونه، ايضا النافع والقرفه. كنضيف كوزه ونص اللي حكيتهم في حكاكه رقيقه، شوية ديال المسكه حره مدقوقه، وقبيصه صغيرة ديال الملحة. كناخذ هاد الزويته هادي تقريبا قياس ديال 2 ديال الكيسان ديال العنبه، قليت فيهم اللوز باش غادي نزين السفوف ديالي، وبقات لي هاد الزويته ضفت ليها نص كيلو ديال الطحين، ومن بعد كنحمرو حتى كيولي بهذا الشكل هذا. كنضيف 250 غرام ديال السكر وكنمزج المكونات ديالي مع بعضياتهم. غادي نضيف كاس ديال الزبدة noisette وجوج كيسان ديال زيت الزيتون. شوفوا معايا ما شاء الله التعليكه والقوام ديالو كيفاش داير، كيجي رائع بزاف. جربوه بصحة وراحة، والى اللقاء.